السلام عليكم وتحياتي للجميع. اليوم كلمت شركة التأمين تبع السيارة اللي بشتغل فيها، فسألتهم على الأسعار، أعطوني أسعار جديدة، اتضح إنهم غاليين شوي، صاروا أغلى من أول. سألتهم ليش؟ قالوا كل شيء ارتفع وهيك الأسعار صارت. قلنا ماشي. في قطع غيار بدي أشتريها للسيارة برضو نفس الشيء، الأسعار كانت مرتفعة والتصليح برضو مرتفع. وسألتهم ليش؟ قالوا كل شيء ارتفع، شو بدنا نسوي لك؟ قلنا ماشي. نفس الشيء بنروح على محطات البنزين اللي برا البلد أو محلات ثانية بلاقيها أسعار مرتفعة، هي أسعارهم. قلنا ماشي. فأنا أخذت قرار إنه أنا لازم أرفع أسعاري برا. رفع الأسعار أنا مش عشان أنا أعوض اللي خسرته، لأنه هاي صارت التكلفة. فأنت بتحسب حسابك، يعني كيف بدك تهوي أسعارك. أسعاري لازم ترتفع نسبة معينة، فلذلك أنا رفعت الأسعار شوي. هسه هون مربط الفرس. زبايني أنا أمريكان وعرب، عرب من جميع الجنسيات، بتجيب جنسيات متعددة. سألتهم والله يا جماعة واحد واحد، سألتهم 90% لو قلت له أنا أسعاري راح ترتفع، معلش الأسعار راح تكون غالية شوي أكثر من أول، ولذلك أنا مضطر. 90% منهم اللي ما عجبه، اللي زعل، اللي أخذ على خاطره، اللي قال لي أنا مش عارف يمكن أتصل بشركة ثانية. قلت له ما عندي مشكلة، هذا حقك. برغم اني شرحت لهم ليش، انا شرحت لهم ليش انا مسوي هيك، وهي طريقتي، يعني طريقة عملي هذا، وانا شغلي ومصلحتي وانا عارف شو هو. 99% من الامريكان اللي بتعاملوا معهم من dealers، يعني محلات وكالات سيارات او حدادين او ميكانيكية او ايش ما يكون، او زباين يعني عندهم شركة medical transport، اي شيء. 99% منهم قال لي ما في مشكلة. 99% منهم قال لي حقك. اللي قال لي أنا متفهم ما في أي مشكلة. طب ليش؟ اشمعنى هذول تفهموا وهذولاك ما تفهموا؟ جماعتنا العرب اللي ما تفهموا بيروح بدور على غيري، ماشي ما عنديش مشكلة، هاي حقه، بده يروح يتبضع، يتسوق، شوف أحسن له، شو أحسن له، شو بيناسبه. المشكلة وين؟ المشكلة لما بيجي واحد أمريكي مش عربي، أنا أو غير العربي بنفس الصنعة اللي إحنا فيها، واحد أمريكي، واحد مكسيكي، شو ما يكون مش عربي، أي سعر بيعطيه إياه بقول له تفضل، ساكت. طب ليش معانا إحنا بتحاول تمص دم الواحد على الموضوع وتشل عرضه على 10 أو 15 دولار أو 15 دولارات زيادة؟ ليش الأمريكي متفهم إنه أنت لازم ترفع أسعارك لأنه كل شيء ارتفع عليك أنت كمان؟ اشمعنى أنتوا يعني ما بتدوروا على هذا الشيء؟ ومع الأمريكي ما بتسألوه. مش عارف عرب أمريكا ليش هيك. إحنا مش الكل، ولكن كثير منكم هيك. وقيس على ذلك صنعات ثانية مش بس صنعتي. اللهم المستعان.